الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وسلم تسليما. اللهم لك الحمد على ما جرى به قضاؤك في أوليائك الذين استخلصتهم لنفسك ودينك، إذ اخترت لهم جزيل ما عندك من النعيم المقيم الذي لا زوال له ولا اضمحلال بعد أن شرطت عليهم الزهد في درجات هذه الدنيا الدنيا وزخرفها وزبرجها، فشرطوا لك ذلك وعلمت منهم الوفاء به فقبلتهم وقربتهم وقدمت لهم الذكر العليم والثناء الجليل، وهبت عليهم ملائكتك وكرمتهم بوحيك ورفعتهم بعلمك وجعلتهم الذريعة لك والوسيلة إلى رضوانك، فبعض أسكنته جنتك إلى أن أخرجته منها، وبعض أملته في فلكك ونجيته ومن آمن معه من الهلكة برحمتك، وبعض اتخذته لنفسك خليلا وسالك لسان صدق في الآخرين فأجبته وجعلت ذلك عليا، وبعض كلمته من شجرة تكليما وجعلت له من أخيه ردا وبزيرا، وبعض أولدته من غيره آتيت البينات وأيدته بروح القدس، وكل شرعت له شريعة ونهجت له منهاجا وتخيرت له أوصياء مستحفظا بعد مستحفظ من مدة إلى مدة إقامة لدينك وهجة على عبادك، ولئلا يزول الحق عن مقره ويغلب الباطل على أهله، ولا يقول أحد لولا أرسلت إلينا رسولا منذرا وأقمت لنا علما هاديا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى، إلى أن انتهيت إلى حبيبك ونجيبك محمد صلى الله عليه وآله، فكان كمن تجبته سيد من خلقته وصفوة من اصطفيته وأفضل من اجتبيته وأكرم من اعتمدته، قدمته على أنبيائك وبعثته إلى الثقلين من عبادك، وأوتعته مشارقك ومغاربك وسخرت له البراق وأرجت به إلى سمائك وأرجت بروحه إلى سمائك، وأودعته علم ما كان وما يكون إلى انقضاء خلقك، ثم نسرته بالروح وأففته بجبريل وميكائيل والمسممين من ملائكتك، وبعثته أن تظهر دينه على الدين كله ولو كره المشركون، وذلك بعد أن ببأته مببع صدق من أهله، وجعلت له ولهم أفضل بيت وذا للناس
للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيها آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا وقلت إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ثم جعلت أجر محمد صلواتك عليه وآله مودتهم في كتابك فقلت قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى وقلت وسألتكم من أجر فهو لكم وقلت ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء يتخذ إلى ربه سبيلا فكانوا هم السبيل إليك والمسلك إلى رضوانك فلما انقضت أيامه أقام علي بن أبي طالب صلواتك عليهما وآلهما هاديا إذ كان هو المنذر ولكل قوم هاد فقال والملأ أمامه من كنت مولاه فعلي من كنت اللهم والي من والى وعادي من عادى وانصر من نصر واخذل من خذل وقال من كنت أنا نبيه فعلي أميره وقال أنا وعلي من شجرة واحدة وسائر الناس من شجر شتى وأهله مهل هارون من موسى فقال أنت مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي فزوجه ابنته سيدة نساء العالمين وأهل له من مسجده ما خلل وسد الأبواب إلا بابا ثم أوداه علما وحكمة فقال أنا مدينة وعلي بابا فمن أراد المدينة والحكمة فليأتها من بابها ثم قال أنت أخي وبسي ووارثي لحمك من لحمي ودمك وسلمك سلمي وحربك حربي والإيمان مخالط لحمك ودمك كما خالت لحمي ودمي
وأنت غدا على الأرض خليفتي وأنت تقضي ديني وتنجز عداتي وشيعتك على منابر من نور مبيضة وجوههم حولي في الجنة فهم جيراني ولولا أنت يا علي لم يعرف المؤمنون بعدي وكان بعده هدى من الضلال ونورا من العمى وحبل الله المتين وصراطه المستقيم لا يسبق بغرابة في رحم ولا بسابقة في دين ولا يلحق في منقبة من مناقبه يهدو هدو الرسول صلى الله عليه وآله ويقاتل على التأبيد ولا تأخذه في الله لومة لائم قد وتر فيه صناديد العرب وقتل أبطالهم وناوش ذوبانهم فأودع قلوبهم أحقادا بدريا وخيبرية وهنيريا وغيرهن فذبت على غداوته وكبت على منابذته حتى قتل الناكثين والقاسطين والمارقين ولما قضى نهبه وقتله أشقى الآخرين يتبع أشقى الأولين لم يمتثل أمر رسول الله صلى الله عليه وآله فلا دين بعد الهادي والأمة مسرة على مقتهم مجتمعة على قتيعة رحمهم وإقصاء ولدهم إلا القليل ممن وفى لرعاية الحق فيهم فقتل من قتل وسبيا فقتل من قتل وأغسي من أغسي وجرى القضاء لهم بما يرجى له حسن المثوبة إذ كانت الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين وسبحان ربنا إن كان بعد ربنا لمفعولا ولن يخلف الله بعده وهو العزيز الحكيم فعلى الأتائب من أهل بيت محمد وعلي صلى الله عليه وآله فليبكي الباكون وإياهم فليندب النادمون ولمثلهم فلتذرف الدموع وليصرخ الصارخون ويضج الضاجون ويعج العاجون أين الحسن أين الحسن أين الحسن أين الحسن أين الحسن
الحسين صالح بعد صالح وصادق بعد صادق أين السبيل بعد السبيل أين الخيرة بعد الخيرة أين الشموس الصالعة أين الأقمار المنيرة أين الأنجم الزاهرة أين أعلام الدين وقواعد العلم أين بقية الله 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 التي لا تخلو من العترة الهادية أين المؤد لقتل بالغلوان أين المنتظر لإقامة الأمت بالإباج أين المرتجى لإزالة الجور بالعدوان أين المدخر لتجديد الفرائض والسنن أين المتخير لإعادة الملة والشريعة أين المؤمل لإحياء الكتاب بحدوده أين مهيي معالم الدين وأهله أين قاسم شوكة المعتدين أين هادم أبنية الشرك والنفاق أين مبيد أهل الفسوق والعصيان والطغيان أين آسد فروع الغي والشقاق أين تامس آثار الزيغ والأهواء أين قاتل وبائل الكذب والافتراء أين مبيد اللوتات والمردات أين مستأصل أهل العناد والتذليل والإلغاد أين معز الأولياء ومذل الأعداء أين جامع الكلمة على التقوى أين باب الله الذي منه يؤتى أين وجه الله الذي إليه يتوجه الأولياء أين السبب المتصل بين الأرض والسماء أين صاحب يوم الفتح وناشر راية الهدى أين مؤلف شمل السلام والرضا أين الطالب بذبول الأنبياء وأبناء الأنبياء أين الطالب بدم المقتول بكربلاء آقای من کی میای انتقام جد مظلوم و غریبت حسین علیه السلام رو بگیری آقا یا ابن الحسن أين الطالب بدم المقتول بكربلاء أين المنصور على من اعتدى عليه بافترى أين المضطر الذي يجاب إذا فدش بشم أين صدر الخلائق ذو البر والتقوى أين ابن النبي المصطفى وابن علي المرتضى وابن خديجة الغراء وابن فاطمة الكبرى وأبي أنت وأمي ونفسي لك البقاء والهمام يا ابن السادة المقربين يا ابن النجباء الأكرمين يا ابن الهداة المهديين يا ابن الخيرة المؤدبين
يا ابن الغتار فتل الجبين يا ابن العتائب المتغري يا ابن الخضارمة المنتجبين يا ابن القواقمة الأكرمين يا ابن البدور المنيرة يا ابن السرج المذيع يا ابن الشعب الثاقبة يا ابن الأنجم الزاهرة يا ابن السبل الواضحة يا ابن الأعلام اللاهرة يا ابن العلوم الكاملة يا ابن السنن المشهورة يا ابن المعالم المأثورة يا ابن المعجزات الموجودة يا ابن الدلائل المشهودة يا ابن الصراط المستقيم يا ابن النبأ العظيم يا ابن من هو في أم الكتاب لدى الله علي حكيم يا ابن الآيات والبينات يا ابن الدلائل الظاهرات يا ابن البراهين الواضحات الباهرات يا ابن الحجج البالغات يا ابن النعم السابقات يا ابن طه والمنكمات يا ابن ياسين والذاريات يا ابن التور والعاديات يا ابن من دنا فتدلى فكان قاب قوسين وادنى دنوا واقترابا من العلي الاعلى لیت شعری این استقرت بک النبات ای کاش میدونستم کجایی بل اگر ننتقل كأوثرا ابرد و هم غیرها هم بیتما عزیز علی ان ارى الخلق فلا ترى برام سخت مردم رو ببینم تو رو نبینم يا ابن الحسن ولا اسمع لك عسيسا ولا نجوى برام سخت از تو صدایی نشنوم آقا جانم عزیز علی انت هیت بکدون البلوا برام سخته ببینم بلاها دور تو رو گرفتن من سالم باشم آقا ولا ينالك مني ضجيج ولا شكوى بنفسي عن جانم بفداد من مغیب لم یخلو من لاب اگه در پرده غیبتی از ما دور نیستی آقا بنفسي أنت بالناز ما نزلنا بنفسي أنت وامنية الشاقي يتمنى من مؤمن ومؤمنة ذكرا فأنا بنفسي أنت من عقيد الزل لا يصاب بنفسي أنت من أثيل مجن لا يجارى بنفسي أنت من تلاد نعم لا تضاب بنفسي أنت من نسيب شرف لا يصاب إلى متى فيك يا مولاي مولاي من تا کی سرگردون باشیم آقا و إلى متى و أي خطاب أسف فيك وأي نجوى عزيز علي أن أجاب دونك مولاقا برام سخت جواب از غیر تو بگیرم آقای من عزيز علي أن يبكيك يخذلك الورى
عزیز علی ان یجری علیک دونهم ماجرا هل من معین فاطیل معه الهویل والبکا هل من جزوع فوساند جزت اذا خلا هل قضیت عین فساعدت عینی علی القضا هل الیک یا ابن احمد سبیل فتلقا هل یتصل یومنا منک بغدی فنغدا متی نرد منائلک النبیة فنروى متی ننتفع من عذب ماک فقد طال الصدا متی نغادیک و نرابهک فنقر عینا متی ترانا و نراک وقد نشرت لواء النصر ترا اترانا نعف بك وانت توم الملأ وقد ملأت الارض عدلا زمین از عدل و داد پر شده و عدمت اعدا کبانا و عقابا و برتلوتات و جهدت الحق و قطعت دابر المتکبرین و اجتثثت وصول الظالمین و نحن نقول الحمد لله رب العالمین اللهم انت کشاف الکرب والبلوى و الیک استعدی فعندک العدوى و انت رب الاخرة و الدنیا فاغث یا غیاثا فاغث یا غیاثا فاغث یا غیاثا وعیدک المبتلا وارهی سیده یا شدید القوا وازلنه بالعصا والجواب وبرد غلیله یا من علی العرش استوى ومن الیه الرجا والمنتهى اللهم ونحن عبیدک التائبون الی ولیک المذکر بک و بنبیک خلقته لنا عصمة و ملاذا و اقمته لنا قواما و ماذا و جعلته للمؤمنین منا اماما فبلغوا منا تحیة و سلاما فزدنا بذلك یا رب اکراما واجعل مستقره لنا مستقرا و مقاما و اطلع نعمتك بتقدیمك یا و امامنا حتی توردنا جنانك و مرافقت الشهداء من خلصائك اللهم صل على محمد و آل محمد وصل على محمد جده ورسولك السيد الأكبر وعلى أبيه السيد الأصغر وجدته الصديقة الكبرى فاطمة بنت محمد وعلى من استفيت من آبائه البر وعليه أفضل وأكمل وأتم بعد وما أكثر وأوفر ما صليت على أحد من أصفيائك وخيرتك من خلقك وصل عليه صلاة لا غاية لعددها ولا نهاية لمددها ولا نفاد لمدها اللهم باقم بالحق وأدذ بالباطل وأدل به أولياءك وأذلل به أعداءك
وصل اللهم بيننا وبينه وصلة تؤدي إلى مرافقة سلفه وجعلنا ممن يأخذ بعجزته ويمكث في ظله وأعنا على تأدية حقوقه إليك والاجتهاد في طاعته واجتناب معصيته وامنن علينا برضاه وهب لنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيرا ما ننال به سعة من رحمتك وفوزا عندك واجعل صلاتنا به مقبولا وذنوبنا به مغفورا ودعاءنا به مستجابا. خدایا دعای ما رو به وجود امام زمان مستجاب کن وجعل ارزاقنا به مبسوطا. خدایا رزق و روزی مادی و معنوی ما رو به امام زمانمون گسترش بده و همومنا به مکفیه هم و غممون رو کفایت کن خدا و هوای جنابهی مقضیه با دست با کفایت امام زمانمون حاجاتمون رو برآور و اقبل الینا به وجه کل کریم و قبل تقربنا الیک و انظر الینا نظرة الرحیمه نستکمل الکرامة عندک ثم لا تصرف عنا بجودك واسقنا من عود جده صلى الله عليه وآله بكأسه وبيده ريا ربيا هنيئا صائغا لا دمع بعده يا أرحم الراحمين.